السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أحبائي حبيبتي، اليوم الموضوع بعيد على الطبخ وبعيد على كل شيء. استسمح الصوت لأني مريضة واحد شوية اليوم، لأن مشيت في زيارة للعيون وشفت واحد المبادرة رائدة جدا جدا من رئيس بلدية العيون خليه لنا ولد الرشيد. زعما مبادرة اللي ما عمري في حياتي ما شفتها، لأن واحد الإنسان اللي حقيقة هو أب للجميع وأخ للجميع وخال للجميع. هذه المبادرة اللي هي بناء مكون مجمع للتنظيف الأفرشة والأغطية، وهذا المجمع بناته البلدية، وما كتمولوا البلدية الصابون ديالهم بالماء ديالهم بالضوء ديالهم، وبإشراف البلدية أيضا، حيث حمدي ولد رشيد خصص سيدة تما هي اللي كتجيري كلشي، la gérante، بمعنى هي اللي كتدخل، هي اللي كتشدو، هي اللي كتفرقوا على النساء، هي اللي باش كل وحده كتشد خاطرها. وغادي نسمعوا هادشي على الألسنة ديالهم. مجمع رائد جدا، الثمن مناسب للجميع، كيصبروا تقريبا ب10 دراهم، 10 دراهم للجميع، وهو مخصص للنساء اللي كانوا في حالة خاصة، المطلقات، الأرامل، وهذوك اللي كانوا كيجلسوا في الموقف. إذا المجمع خدامة فيه 120 ديال النساء كيخدموا بالتناوب 6-6، يعني الراحة ومرتاحين ومخلصين وبخير. غادي نسمعوه، كان الفيديو spontané، غادي تسمعوه spontané كما كان باش تشوفوا. الحقيقة كانت فكرة أنا حمقتني. غادي ندير شي فيديو زوين، أنا عندي قناة هنا غادي تشوفوا الأماكن. هنا معايا السيدة اللي مشرفة، هذوك ديال les femmes اللي خدمة. ما نشدك لا ما نشدك لا ما نشدكش، donc كيجيو يبدلوا حويجاتهم. بحال نجيب لك، شوفي هذا فيه ال produit ديال les produits، les produits كاملين كيخدموا به. برافو، كيجيو يبدلوا هون حوايجاتهم، كيجيو par équipe، كيجيو par équipe، كل وحده عندها numéro ديالها. يعني تقريبا غادي يكون الساروت هنايا. الساروت كتسد عليك 20 بلاصة. هذا الاماكن فاش كيبدلوا حوايجهم بحال ال vestiaire. هنا بالنسبة عندهم une cuisine، la cuisine، وداك الشيء نقي وزوين، وحفظتوهم من هاد القعدة في الموقف. خطيرة هاد البادرة هذه، خاصها الاشادة بحال النظافة. شوفوا هذا المجمع كي داير، شوفوا عندهم un salon باش ما نضرب المراة، الصالون كي داير ما شاء الله، كيرتاحوا في الصلاة، في الناس، في التلفازه. فين هي la الفوق climatiseur، عندهم la télé، la télé bien sûr، التلفازه، عندهم قاعة ديال كيشربوا اتاي، ياكلوا، خدامين بالراحة. هنايا الادارة اللي قلنا اشراف تحت اشراف البلدية، غير باش كتضمن للناس حقهم، هذوك النساء كتضمن لهم حقهم ديال الدخل، ما كتخلص منهم والو، لان عاطيهم الضو فابور. كيستافدوا هاد les femmes هادو، يقدروا مثلا يديروا les divorcées، العيالات les veuves هادو الارامل، يبدوا الارامل واغلبهم ارامل مطلقات، لانهم هما كيكبروا على العائلة. les machines ها هما كتشوفوا فيهم، ما شاء الله، les machines الصابون ديالها، يعني كتجيب الفراش ديالك كيدخل بوحدو، ما مخلط حتى شي حد. حمام، هادشي كلشي وجداتو من البلدية. حمدي ولد الرشيد كان رائع في هاد الفكرة هذه حقيقة، مبادرة ديال حمدي ولد الرشيد، يعني مبادرة جد وكلشي هائلة. هذه بريسه باش كيبريسيو الناس هادو، نتمناو البلدية تسمح حدوه، يعني البلدية مدخله واحد التدخل رائع و projet خطير. داروا مع حمدي ولد الرشيد هاد النساء اللي كانوا في واحد الوضعية خاصة، les machines ديال الصابون، ديال الزرابه، مشروع ناجح 1,000,000%، ما كيخلصوا ما كيخلصوا ضو. هادشي متكلفه به البلدية برئاسة حمدي ولد الرشيد، دارها لهاد النساء اللي كانوا في وضعية خاصة، الارامل والمطلقات والنساء اللي كانوا كيوقفوا في الموقف، وفروا عليهم هذيك الوقفة، جاو خدموا، كيخدموا par équipe، كيخدموا 10 في النهار، 10 في النهار، 6 ديال النساء في النهار. وانتم شحال المجموع ديال النساء؟ راه ما شفتوش وجهك. تقريبا نقول كاينه 80 مراة ولا. ما شاء الله. ال groupe 6 6 6. قالت لي السيدة غادي يكونوا شي 120 مراة ولا 120 داكشي اللي يكون. مزيان، مرتاحين نتوما في العمل؟ اللهم لك الحمد. الدخل مزيان؟ والله الا مرتاحين، الا حسن الدخل ديال اي راه الدخل كله ديالكم. مرتاحين، اش كنديروا هنا؟ بصحتكم. ومشينا بحالنا. تستاهلوا، اللهم زد وبارك. مرتاحين، غير اللي ما بغات تخدم. الحمد لله، اللهم زد وبارك. وزيدون كلشي الصبر. ارتاحيتوا؟ عرفتك ارتاحين. الحمد لله. انا بعدا مرتاحة الحمد لله. حسن غنديروا في اليوتيوب. عاودي هذه الجملة. والله الا حسن لي من شارع مولاي اسماعيل كنقولها وراسي مرفوع. معناه ان ال projet ارتاحوا فيه النساء، اللهم لك الحمد، اللي كانوا في حاجة خاصة كيساعدوا وليداتهم. شارع مولاي اسماعيل معناه انهم كانوا كيوقفوا في الموقف كيتسناو شكون يجي يديهم. البرد، الشتاء، الجوع، الخوف الا دار شي سكايري ولا شي حاجة، وما ما كان يتعدى علينا حد صراحة، ولا كاينين هنايا جالسين معززات مكرمات. صحتكم تستاهلوا الخير. بحال جالسين في ديورنا. انا بعدا بالنسبة ليا بحال جالسة في دارنا. تستاهلوا اختي، اللهم زد وبارك. اللي معنا هنا كلشي كيتعامل معنا. زعما مبادرة رائدة جدا الحقيقة، الحمد لله. زعما وهي الاولى في المغرب من نوعها. اذا قلنا هنا راه كاين واحد la machine هي اللي ك distribuer les produits، كيجيو لهاد البلاصة هادو وهما كيتحكموا فيهم، الا بغاو جافيل، الا بغاو الصابون، الا بغاو اي حاجة. اللهم بارك وزد في ذلك. وشكرا حمدي ولد الرشيد، وشكرا لاي مبادرة كتهدف لمساعده النساء. شكرا اذا للسيد حمدي ولد الرشيد، شكرا لبلديه العيون، شكرا على هذه المبادرة. من لم يشكر الناس فلا يشكر الله. شكرا جزيلا، حقيقة كانت مبادرة اللي عجبتني. مشيت شفتها، درت فيها، مشيت 3 ايام كنمشي ونجي وكنشوف الخدمة على قدم وساق، ما شاء الله الرحمن الرحيم. النساء ارتاحوا ماديا، ارتاحوا معنويا، ارتاحوا moralement، ارتاحوا. كانوا كيخافوا حتى على فكرة الا خاصك une femme de ménage ولا هذه الدار كتجي كيقيدوك، كيشدوا المعلومات، يعني كتمشي réglementaire لعندك السيدة، كتفاهم مع البلدية directement. مرحبا واهلا، شكرا جزيلا، واحبكم كاملين وني بكم كاملين.